بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله نشوفوا سيكونس دو فاز. يعني هنا مكتوبة بالإسبانيولية رولي فالتا دو فاز نوترو، يعني هذا الرولي دو فاز ولكن بالنوتر، مع النوتر بالنوتر، يعني كتبرونشا النوتر معاه. يعني هنا فاز دو سيكونس دو فاز افيك لو نوتر، يعني الرولي دو فاز كتبرونشا فيه النوتر. غنشوفو دابا هنايا ار مشات هذا ديجنكتور موتور، يعني ديجنكتور مانيتوتيرميك، مشات لهنايا خرج الفاز من ديجنكتور مانيتوتيرميك ومشى للكونتاكتور، من الكونتاكتور مشى للموتور. دوزيام فاز مشى للديجنكتور موتور مانيتوتيرميك وخرج ومشى للكونتاكتور، من الكونتاكتور مشى للموتور. تروازيام فاز دخل الديجنكتور موتور، ديجنكتور مانيتوتيرميك، خرج ودخل الكونتاكتور، دخل الموتور. النوتر جا ومشى هاهي ا جوج، ومن هنا مشى الرولي دو فاز ان اللي هي النوتر. من هنا الفاز الاولاني قلنا دخل وخرج من اسميتها ودخل الموتور، غيمشي وغيجي ويدخل الفيزيبل، من الفيزيبل غيمشي الرولي دو فاز رقم 11. الفاز الثاني اس يدخل ديجنكتور ماتيتيرميك، من ديجنكتور ماتيتيرميك يدخل الموتور الكونتاكتور، من الكونتاكتور للموتور. ومن هنا غيمشي وغيجي لاش غيجي ال دو ياك. الثاني تي غيدخل ديجنكتور ماتيتيرميك، غيخرج من ديجنكتور ماتيتيرميك يدخل الكونتاكتور، من الكونتاكتور الموتور. ومن هنا غيجي ال 3 متفقين. دابا غيخرج واحد الخيط من هنا من ال 14 من 14 اللي هو راه فاز غيمشي ايميرجونسي، يعني لاري ديرجونس. من لاري ديرجونس غيمشي للفويون بولا الحمراء، ومن البوله الحمراء غيجي البوله الخضراء اللي هي هادي، ومن البوله الخضراء غيمشي للكارت 14، ومن 14 غيجي ا ان. ومن هاد البوله هادي هاهي شتي واحد الخيط، واحد لاشانت مشات 13. مفهوم دابا؟ يعني هاد الفاز الاول جا وخلي ديجنكتور ماتيتيرميك، من ديجنكتور ماتيتيرميك خرج ومشى للموتور. ومن هنا ها هو مشى حتى لهذا سميتو فيزيبل، من الفيزيبل مشى ل11، ومنو مشى ال 1. والفاز الثاني جا ديجنكتور مانيتوتيرميك كومبانيون موتور، من ديجنكتور مانيتوتيرميك خرج ومشى الكونتاكتور، من الكونتاكتور مشى الموتور. ومن هنا جا ال 2. الفاز الثالث جا دخل ديجنكتور مانيتوتيرميك، من ديجنكتور مانيتوتيرميك دخل الكونتاكتور، من الكونتاكتور الموتور. ومن هنايا جا ال 3. النوتر جا ومشى ل A2 اللي هي هادي بوبينة، ومن A2 جا ومشى ل N الرولي دو فاز. متفقين؟ قلنا هاد الفاز قلنا هاو جا منو خيط ديجنكتور الفيزيبل مشى ل11 ومشى ل L1. هادي سيركوي كوموند واحد 14 غيجي خيط منو غيمشي لاري ديرجونس. هاهو شتيه لاري ديرجونس، ومن لاري ديرجونس الفويون الاولى، ومن الفويون الاولى غيمشي ل13، ومن هنا من 13 هذا غيمشي يدخل ويخرج غيمشي ل14، ومن 14 ل A1
البوبينة ان الفاز. هو مدام يعني سهلة. Voici un disjoncteur compagnon moteur. Un disjoncteur magnétothermique. Un contacteur, un moteur. Une rédigence de voyants rouge et vert. Un invisible. Et voici le relais de phase avec le neutre. Avec notre relais de phase. Phase de séquence. R va rentrer dans le disjoncteur magnétothermique, va sortir, il va rentrer dans le contacteur, il va sortir, il va rentrer dans le moteur. Ensuite, il va directement sur le visible. Ensuite, il va sortir du visible, va sur le numéro 11. Ensuite, sur L1. Le deuxième phase va rentrer dans le disjoncteur magnétothermique, il va sortir, il va rentrer dans le contacteur, il va rentrer dans le disjoncteur. Ensuite, il va sur L2 de relais de phase. T va rentrer dans le disjoncteur magnétothermique, il va sortir, il va rentrer dans le contacteur, va sortir, va sur le moteur. Ensuite, il va directement sur L3. Ce phase on va prendre une phase ici, on va le mettre en visible, il va sortir du visible, va sur le numéro 11. Le numéro 14 va sortir en phase, il va sur l'arrêt d'urgence, ensuite il va sortir, il va sur le voyant rouge, ensuite il va sortir le voyant jaune, il va sur le 13, ensuite il va sur le voyant vert, ensuite il va directement sur le 14, ensuite sur la bobine de phase A1. Ensuite, ce neutre va directement sur le neutre, ensuite sur A2. Donc c'est ça le rôل de relais de phase. يعني هنا relais de phase هذا سميتها نتبع الشيما يعني بالنوتر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. خصك تقرب. دابا 60 سيجل ياك. والله صافي.